الجميع التوفيق، خاصة الفريق الوطني، ومن بعد الفريق التونسي الشقيق في النهائي ان شاء الله، واللي لعب مزيان هو اللي غيفوز. نتمنى التوفيق، شكرا. بالتوفيق بارك الله. للمنتخبات العربية الكل ان شاء الله. واحنا حاسين احنا في بلادنا بصراحه، من اللي جينا صراحه، لا ولا صراحة ما حاسين جو ممتاز. حفل. الناس فرحوا بينا بصراحه. وان شاء الله احنا بكم زاد في تونس. بارك الله فيك، شكرا، الله يجزيكم بخير، بارك الله عليكم. اول شيء نحب نشكر الشعب المغربي الكل اللي فرح بينا من المطار لل10 ايام اللي عديناهم في المغرب، ونقولوا له مبروك التاهل البارح، وان شاء الله اليوم احنا ناخذوا عليهم، وان شاء الله نكونوا finale مع بعضنا. احلى شعب عربي، مبروك للناس الكل. Merci beaucoup. عايش. كيفاش الاجواء داخل المغرب؟ والله ما شاء الله، تقول والله تقول في بلادنا ندوروا. تنظيم اروع ما يكون، تقول في بلادنا ندوروا. العباد الكل فرحانين بينا، الحمد لله، احلى شعب عربي. Merci beaucoup. السلام عليكم خوت المغاربه، تحياتي. السلام عليكم خوت المغاربه، تحياتي، الله يسهل عليكم. حنا راه جينا نتفرجوا في خوتنا توانسه، راه توانسة راه خوتنا، راه ما عمرنا نفوتوا منهم ولا الجزائر، اخاوه خاوه، ما كاين عداوه. حنا راه انا جيت من مراكش، انا ولد مراكش، تفرجت في المنتخب وعجباتنا المغرب، وجينا نتفرجوا في تونس والجزائر ان شاء الله، وديما مغرب، وتحية لاولاد مراكش فين ما كان. الله يسهل عليكم اخوتي، تحياتي. وراه جينا نشكر هو هلا هلا. كنسميو حنا بحال السوق واقف في قطر كما كتقولوا. جينا اليوم نشطوا مع خوتنا التونسيين ونمشي معاهم ال terrain ونشجعوا المنتخب ديالهم، ان شاء الله هما يربحوا ويتكاليفاو كما ربحنا حنا البارح. وديما مغرب، ديما تونس، ديما الجزائر، ديما مصر، خاوه خاوه.